اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم محبين قناة بن قريش آية. حبايبي جيت نشارك معكم واحد السيروم ديال الحامض، غنعدلو ان شاء الله ونقول لكم الطريقه ديالو. بعد ما غسلنا الحامض مزيان غسلناه كما كتشوفوا، غنوري لكم الطريقه كيفاش تصاوبوا سيروم كيجي زوين وبنين بزاف. يمكنكم تعدلوا به مثلجات، يمكنكم تعدلوا به عصائر وانتم في البحر في الدار، كتثلجوه كتعملوه في الثلاجه ما كيتثلجش، كيبقى زوين. نتوما كتشوفوا معايا 3 كيلو ديال الحامض، غنعصرو ونوريكم الطريقه كيفاش غنعملها ان شاء الله. تابعوا معايا. هانتوما كتشوفوا حبايبي، من بعد ما كنعصروا العصير ديال الليمون هادي ما كنلوحوهاش، هادشي لا ما كنلوحوش كنرجعوه مع العصير هكا. انا غنتبع معكم خطوه بخطوه. ديك اللي كنعصرو ما كنلوحوش برا، كنلوحو في البانيو. هانتوما كتشوفوا مع العصير. من بعد غنوريكم الطريقه علاش انا عملتلو هكا. تبعوا معايا وغتعرفوا ان شاء الله يا ربي شويه بشويه تشوفوا كيفاش انا علاش كندير هادشي. كندير العصير مع ديك ديال الليمون ما كنلوحوهاش، كنعصرو هكا وكنكبوا الماء وديك اللي كينزل من الحامض. نتوما كتشوفوا معايا راه عندنا 3 كيلو ديال الحامض مع كيلو ونص ديال السكر. 3 كيلو ديال الحامض مع كيلو ونص ديال السكر، حيتاش كل كيلو معاه نص كيلو ديال السكر. كل كيلو ديال الحامض معاه نص كيلو ديال السكر. كنتمنى انا نكون وضحت لكم مزيان. انا باقا نزيد نوضح لكم ان شاء الله يا ربي لان الفيديو باقي طويل. تبعوا معايا. نتوما كتشوفوا كنعصروا الحامض ومن بعد هذه الفرفره ديالو هذا كنعملوه في البانيو. كنتمنى يكون تصوروا شويه كنعصر وكنصور، معليش سمحوا ليا عافاكم. هانتوما كتشوفوا كنبقاو نعصروا حتى كنكملوا الليمون هكا. هذا هو الحامض ديالنا. نتوما كتشوفوا كيفاش جا، باقي نشوفوا النتيجه ديالو. ما صفيناهش، من بعد طبعا ما عصرناه ولحنا ديك الفراره ديال التعصير لحنا كذلك في البانيو وحطينا وكنعصروا كنحطوا على ديك. هانتوما كتشوفوها معنا نوريكم. كنخليوها 3 ايام وحنا كنحركوا فيه هكا. 3 ايام وحنا كنحركوا كل نهار مده 3 ايام وحنا كنعملوا هكا. عملت انا 3 كيلو ديال الحامض، كيلو ونص ديال السكر، يعني كل كيلو ديال الحامض كنديروا معاه نص كيلو ديال السكر. يا ربي نكون وصلتكم مقادير مزيان، ولا خطأ شي حاجه سمحوا لي. فانتوما كتشوفوا هذه دابا فات عليه 3 ايام وانا كنحركو بهذه الطريقه هذه. نتوما كتشوفوا كيولي سيروم. نتوما كتشوفوا. غادي نكمل معكم بقيه التحضير بشويه. نتوما كتشوفوا معايا غنصفيوه، ما غاديش نحركو بزاف الصفايه، بغينا غير ديك اللب ديال الحامض. كنحركوه بشويه، سمحوا لي واحد الدقيقه. كنبقاو نمشيوها غير بشويه، حطنا غير ديك الماء. مبغيناش هاد الفرفره هذا القشور ديال الحامض يهبطوا لنا مع السيروم. كنحركو غير بشويه لحد ما نساليو ونوري لكم.
بقيات التحضير. نتوما كتشوفوا بشويه كنحركوا، مبغيناش هذا الشيء في الصفايه، بغينا غير السيروم يبقى صافي زوين بزاف. هكا كنجي ثاني كنكملوا ديك بقيات العصير. هكا ثاني كنحركوها غير بشويه باش نوري لكم النتيجه ديال العصير كيفاش غتجي. هانتوما كتشوفوها، ميمكنناش نحركوهم بالجهد باش ما كتهبطناش هاد الفرفره هادي، ما بغيناهاش حنا في العصير، ما بغيناش في السيروم، ما بغيناهاش. خدات الفائده ديالها مده 3 ايام وهي في مع العصير الحامض. نتوما كتشوفوا هاد الفرفره حنا ما بغيناهاش. نتوما كتشوفوا النهايه ديال السيروم ديالنا هو هذا. كنصفيوه غير بشويه باش كنحصلوا على هذا السيروم الرائع. مع هذا السيروم هذا يمكننا نديروا به بزاف ديال العصائر، بزاف ديال العصائر. اكثريه ديال العصير اللي كيعجبني نعدل بهذا السيروم هو العصير هو التفاح مع السيروم هذا، السيروم ديال الحامض كيجي زوين بزاف. انا كنتمنى انكم تجربوه لانه كيجي رائع والروعه. هو كتقشروا التفاح وكتقطعوه اطراف صغار، كنعملوه في الطحانه ديال البدو وتحطوا عليه هذا السيروم هذايا والكميه ديال الماء بارده وطحنوه وشربوه بالصحه والراحه. هانتوما كتشوفوا طبعا كنحافظوا عليه في واحد القرعه ديال الدجاج وكنحطوه في الثلاجه، ما كيوقع له حتى شي حاجه. هذه هي القرعه ديال الدجاج، ها هي. وكنحطو باش نكبوه وكنحافظوا عليه. سمحوا لي كما كتشوفوا كنحطوه هنا في القرعه ديال الدجاج ونشدوا عليه ونحطوه في الثلاجه. كيجي رائع. كنتمنى انكم تجربوه. نتوما كتشوفوا اللون ديالو كيف داير، اللون ديالو رائع جدا. نتوما كتشوفوا كيجي رائع. كنتمنى انكم تجربوه. انا قلت لكم يمكنكم تعدلوا به العصائر روعه. بصحه وراحه. نتوما كتشوفوا الطريقه ديالو هكا واخا كتلجي ما كيتلجش، ولكن كنحافظ عليه في الفريغو. نتوما كتشوفوا الطريقه ديالو كيفاش كتجي. كديروا في الماء وكشربوا العصير منعش رائع بزاف. كتكون عارفه راسك انك كتعملي العصير على بيدك ونقي وفي نفس الوقت صحي ومفيد. هانتوما كتشوفوا الطريقه ديالو. نتوما كتشوفوا هذا هو دابا اللي العصير الحامض اللي انا صورته معكم وصورته معكم. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالو ما كيتسلش، كيولي هكا. فكنتمنى ان الاعجاب ديالكم وتجربوه، زوين بزاف. واكيد طبعا بكل تاكيد غادي يعجبكم، لان وليداتنا كيبغيو العصائر بارده في الصيف وفي الحراره. فانا كنصحكم بهذا العصير هذا. كما كتشوفوا كيولي عصير حامض كيفكم دعتو به. انا شخصيا كندير به العصير التفاح، كيجي رائع، كيجي ممتاز بزاف. يمكن تعمليه مع اي حاجه، مع الخوخ، مع البنان، مع كل شيء. يعني كيجي بنين بصراحه.